بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم شباب في فيديو جديد ودرس جديد على قناة أحمد 99 دي. في الفيديو اليوم يا شباب سنتعلم كيفية تخفيض أو تصغير حجم الفيديو أو مساحة الفيديو. يعني مثل هذا الفيديو مساحته، ندخل إلى الخصائص زي ما تشوفون السايز تبعه أو المساحة 8.67 ميجا بايت. طبعا يعني الفيديو هذا سيكون يعني عن كيفية تخفيض هذه المساحة، أو مثلا يعني عندكم فيديوهات حجمها أكثر من جيجا أو جيجتين أو 3 جيجات أو 10 جيجات. يعني بإمكانكم من خلال هذا البرنامج اللي ستجدون رابط التحميل تبعه في صندوق الوصف، اسمه هاند بريك أو براك. هذا البرنامج طبعا متخصص في تصغير حجم أو مساحة الصور أو الفيديوهات. أول شيء نقوم بتسطيب البرنامج بسهولة، يعني كأي برنامج تسطيب، ثم نقوم بالدخول عليه. ننتظر قليلا. بعد أن يتم فتح البرنامج يا شباب، كما زي ما تشوفوا انتو تو يقول لك اسحب الملف أو عن طريق ال Open File. طبعا احنا حنسحب الملف أو الفيديو. ننتظر قليلا لين ما يتحمل الفيديو. مباشرة يا شباب تقوم بالدخول إلى فيديو، بعدين تخلون الكواليتي أو الجودة على 25، وبعدين ندخل هذا الخيار اللي في جنب هذا الخيار الثاني، ونروح على اوتوماتيك خليها نون، وبعدها نختار مسار حفظ الملف او الفيديو الجديد بحجم قليل، مثلا نسميه الفيديو رقم 1، ثم نقوم بالضغط على ستارت. ننتظر لين يتم اكتمال المعالجة. هذه هي المعالجة زي ما تشوفون 4%، 5%، لين تكتمل إلى 100%. سأعود معكم بعد أن يتم اكتمال المعالجة. عدنا لكم مرة أخرى يا شباب. طبعا تم اكتمال معالجة الفيديو. والآن راح نشوف يعني مساحة الفيديو. زي ما قلنا سميناه رقم 1. طبعا هذا مساحة الفيديو الأصلي، يعني قبل تعديل الفيديو 8 ميجا بايت. ومساحة الفيديو بعد التعديل 1.66 ميجا بايت، يعني تقريبا بنسبة 7 أو 80%. يعني تم تخفيض مساحة الفيديو. لهنا نكون وصلنا إلى نهاية الحلقة يا شباب. لا تنسوا تسووا لايك وسبسكرايب وشير للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.